نلومون حدا زعبا حيزنا لهم قريبنا لنا لعل فرق كفل زبن زلق بتصعينت عطو سبحاتن عطو إساياس حدا كاب نبارات تقادل تحوحات زخونة منكاق بزبل ساوكو زلل ليتنال جنرال يوهانس قبر مسكال اب مأخل هاجر مزركبو معخنا زينا ابزا كايدو سفيح على محتت بفلاي بزعبات يا زرارة ببوليتيكنيا سبحات نقازد هبو حساباتون تعزبتون أكافيلو جنرال يوهانس أبزربو سراويت حوحات بتزاز سبحات نقا عب مريت إيرترا تعاسيبنا تواقينا عنا إيو زبل أبتنسو مرح برقيد خوينوز تواقو اللو وفرق أي حقوب بناي شعبيات سواو عدما مخطا شارشاي ورار كاب لعلو وريدو بزتبهالة إزاز كاب حق سرعات حوحات واتعي مس سراويت هزباو جنبار تحنافي تصوم كم زتواقو يتأكس أبتقزي بالجنرال يوهانس سبحات نقا مسمراح حزباو جنبار عطو إساياس أفورك بغطتا تراخيبو نتكاب تقراي زخدا سراويت حوحات يمرح كم زنبر يقلص مو اتوم ممرحتات كاب سبحات تقبلو نابتوم عزت سراويت حوحت زقبل دما عبتشعو جزي حلاف حيل سوي دما بيرسونيل سبحات نقا خوينو زمرح زنبرة أتو أركب عقبائي بتنايت جنرال تسرنتانا سراويت حوحت ناب إرترا تقوعيزو أمريت إرترا نهزباو جنبار دقفوز تواقع تنسو زخدول مبل شارشاي ورار راح زي كونس بميستر قدميو ناب إرترا خويدو مستواقو بزحات من أسيات سراويت حوحت من باروب دحار كم زترد يقلز شعبية نهاجرات عرب إرترا عرباويت هاجر كجبر أي بزبل متبع كابتن هاجرات عرب متأن زي نبرو جنزب يركب سلاز نبر عزيو هافتا مودب كم زنبر أيو زتنتن بناتو الجلالة أدمى شعبية نعتو سبحات نجا بميستر جنزب انداخفله كم تاب روسيا زمدبر واغنر تباهيلو زصوع جنزب تخفيل وابستفال على هاجرات تنك أساقيسو زواجا عصب سراويت بتمساسال سراويت حوحت عب مريت إرترا تعسيبهم يواقو كم زنبرو عب مصحفو تقيسرلو زي جنرال ناب إرترا استوقع منئسي تقراي رقيف إيو زبل قداماوي ناي مسكرنت عين مهابو تراي زي كونس نتنتانو يراقو دل إيوم زبلهم حق تاتوون أقميت إيو عبنت سراويت حوحت ناب إرترا كوقعزون كلو كابتو ودب نينو علامة أيوم ناب إرترا زخود زلو زبل حتو يقرب كم زنبرن نسلت أنا أيوم زبل حتير مبرهيو وهابهم كم زنبر أيو زتأكس زي دما كاب قاليوم مسبحات نقا خوينوم عب حدا كل التأخيباتات مس إساياس أفورك استساتفو لعلوت مراحت حوحت عرقاقيس أيو إيه زبلو مردأتا يقرب نسوون إساياس أفوركي مراحت حوحت بفلاين أتو سبحات نقا سراويت حوحتنا بإرترا زمتصلو مخنيات نهزباو جنبار كدقف زي خونس نسلطنا كم زتلأخ كنقر اللو مخنياتو دما مورال حزب إرترا كتنكف سلا زي بلو إيو زبليو انتخونا كاب 1971 عامة مرت ندحر حوحت مسلت أنا ما أخلات كم زنبرون كاب هزوا جنبار عبزيد ليو كونتات كم زنبرن زخاخر جنرال يوهانس علامو من سي تقراي بقاتو سبحات نقاتو شيطو عمريت إرترا موغا كم زنبر إيو زعمن عبتنس مرح برقيد خوينو زتواقو اللو كينات بتعبيت مرحت سراويت هزبواو جنبار حدا خلت تقزة تبايس كم زنبرن سراويت حوحت بسنكي ناي جيلا الرعاية عاتو سبحات نقاتنا عيقو نايتوم زنعقو وبوليتيكاويان مرحت الشعبية علامة كفتسم كم استجددن بسمئيت يستنتن برقص عبزينا شعبيان حوحتن الزمدنا ملكيتهم زتزاربون زصحفون كابتو ودب تنصيلهم زوصون لعلوت حلفت حوحت زنبرو سبات ركباتهم ناي غويتان جيلان بر كم كل تبرت العلوم ناي بعلم زواغو حيلتات ابن كان هابان استمسرت زمدنا كم زينبر يقلصو يوم برقص حوحت اب سنداتو ناب إرترا خيرنا زتقالسنا نناي حبار ربحايو زبل حسابات يغمطيو انتخونا كم تلعلو لزتتقسنا علاما نتصورنت زقودلون اب تأزازن ممرح فتسام نستمركو سركبات منباروم جن زخونا بتي عنصار درجي أو وفرق أي حقوق بستساتفو أبال سراويت حوحت زمسكرو حقيو حدا إرترا وقدمحي نعايز الرقاقة اللي حد حق اللو إساياس سراويت حوحتنا بإرترا زمتصلو مخنيات نتعالي منبر نهزباو جنبار وتادراو دقف كم زخونا كنقر يبلون مزبل حساب جنرال يوهانس زقادو مالتيو شعبية أسمرها بزاعته اللقزة بسنة ده هزباو جنبار أب جزة مخته وفرق أي حقوق بستقرت تقعدوا له سراويت حوحت زرق كاسيت بتزاز إساياس مليو كقاصل كم استجبر أيو زي إرتراوي زنجرني دحرز كلنا إذا حلفه هو تما يتشحت تولت بهرة تجراي زبلعه كينات تجراي عطو سبحات نجا حد زصنعوا حساب درجو حنا برا
ንስውን ከምቲ ብጻይ ኢሳያስ ዝበሎ ዝብል ሓረግ ዝርከቦ ሙሉእ ፖለቲካዊ ሓሳብ እዩ። ብርግጽ ብዙሕ ሰብ ዘየስተውዕለሉ ናይ ኤርጋን እዩ እምበር ከመይሉ ብጻይ ኢሉ ክጽውዖ ካብ ዝብል ፖለቲካዊ ግርህነት ዘንቀዶ እዩ ዝመስል። ኣብ ሰራዊት ትግራይ ኣዛዚ ኣርማ 13 ኮነሬል ጸጋይ ተጋ ወይ ማርክስ ቅድሚ ሓደ ዓመት ኣቢሉ ምስሊ ላይ ቲቪ ብፍሉይ ኣብ ዘካየዶ ቃለ መሕትት ኢሳያስ ስብሓት ነጋ ከም ዝተማረኸ ምስ ሰምዐ ረኺቡ ኣዘራሪብዎ እዩ ትብል መረዳእታ ወሲድኩም ምስቶም መንጎ ክልቲኦም ዝጸንሐ ልዕሊ ፍርቂ ክፍለ ዘመን ዝተሳገረ ሚስጥራዊ ዝምድናታት ከተራኸብዎ ትኽእሉ ኢኹም። ብርግጽ እቲ ጀነራል ነቲ ክልተ ወለዶ ትግራይ ከም ዝበልዐ ዝኸሶ ወዲ 91 ዓመት ሽማግለን ኣብዚ ሕዚ እዋን ናብሩ ኣብ ኣሜሪካ ዝደፍእ ዘሎ ኣቶ ስብሓት ነጋ ነቲ ሕዩውን ኣብ ትግራይ ደሚኑ ዝረአ ዘሎ ካልእ ሓደገኛ ኩናት ንሱ ከም ዝመርሖን ምስ ብጻይ ኢሳያስ ኣፈወርቂ መኺሩ ዝሃንደሶ ከም ዝኾነ ይድምድም። ናይ ቅድሚ ሒዝ ዝኾነ ምኾነ እንተሎምውን መንእሰይ ትግራይ ተዓሲቡ ክዋጋእ ድዩ ዝድለ ዘሎ ምስቲ ዝጋማዳሕ ዘሎ ፖለቲካውን ወታደራውን ረጽምጣት ኣዛሚድኩም ክተስተንትንዎ ንዕኹም ክሓድጎ። ሰላም። እዚ ጽሑፍ ካብ ፌስቡክ ገጽ ጋዜጠኛ በሪሁሊ ላይ ወሲድናዮ። ንቻናልና ሓደሽቲ ዝኾንኩም ከምዚ ዓይነት እዋናውን ስፍሕ ዝበለ ትንታነን ዘለዎም ሓበሬታ ንክትረኽቡ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር ይግበሩ።